يوم ربيعي 20 حلقة تقص لنا هذه الدراما حكاية فتاة بكماء التقت بطبيب زار منطقتها ووقعت في حبه، والذي بدوره عشقها ووعدها بالزواج. في طريق عودته إلى منزله تعرض لحادث بينما كان ينقذ فتاة أخرى ففاقد ذاكرته. أحست البطلة بتأخر حبيبها ولم تستطع التصديق بأنه خانها وتركها وحيدة، فقررت الذهاب إليه لمعرفة ما الذي جرى بالضبط. هناك تجده في مستشفى في حالة غيبوبة، فتتعرف على أخيه الأصغر وهو طبيب أيضا. من ناحية عشقها هذا الأخ بدوره أثناء غياب أخيه وساعد البطل كثيرا وقدم لها أقصى ما يستطيع، ومن ناحية أخرى تلك الفتاة التي نجت من الموت أحبت البطل واستغلت فقدان ذاكرته. فما الذي ستفعله البكماء التي صارت تتكلم بفضل الحب؟ كيف ستكون علاقتها بالأخ الأصغر؟ هل هو مجرد حب من طرف واحد أم أنها ستحب الأخوين في فترتين مختلفتين من الزمن؟ هذا ما ستعرفونه في الدراما الرومانسية الشيقة هذا الحب أريد قتله. 16 حلقة. يلتقي بوك جو بأخيه الأكبر بعد فراق دام أكثر من 10 سنوات، وبينما كان يحتفلان بلقائهما في بيت أخيه الأكبر الذي يقع على سطح البناية، يظهر خبر عن الممثلة إيون سوك صديقته على لوحة إعلانات إلكترونية في البناية المجاورة مع شاب آخر سوف ترتبط به. لم يتمالك الأخ الأكبر نفسه وبدأ شيئا فشيئا يقترب من الشاشة إلى أن سقط من البناية. بعد هذا يقرر الأخ الأصغر بوك جو الانتقام من هذه الممثلة، فيصبح حارسا شخصيا لها ليحفر حول ماضيها وليرى حقيقة أخرى غير تلك التي استقبلها من الشاشات، ليجد نفسه بعد ذلك يقع في غرامها. فما هي المشاعر التي ستقوده في النهاية؟ الحب أم الانتقام؟ الحب المقدس. 16 حلقة. تدور أحداث هذه الدراما عن طالب يقع في حب أستاذته التي تحاول أن تساعده على تجاوز بعض مشاكله، إلى أن تتورط في أحد الليالي بعد محاولتها إنقاذ حبيبها من أحد الطلاب، مما يجعل ليو جول تصيب بالخطأ المعتدي ليقع من أعلى المبنى ميتا. ولكن وبسبب وقوعها مغشيا عليها تجد نفسها قد نسيت تلك الليلة بأحداثها الهامة، وليحميها كانغوك الطالب فقرر أن يدعي أنه هو من قام بقتل رفيقه ليمضي 5 سنوات كاملة في السجن. وكان المحقق خطيب ليو جول يحاول أن يظفر بالزواج من يو جول رغم حب هذه الأخيرة لكانغوك الذي يحاول بكل قوة إبعادها عنه، خوفا من أن تستعيد ذاكرتها فتعاني من لوم نفسها. ليعود اللقاء هذه المرة ليس بالمدرسة وليس كالأستاذ والتلميذ، إنما في مطعم بعدما توسطت وأخفت قضيته عن الرئيسة ليشتغل كطباخ وهي كمديرة للمطعم. إلا أن العلاقة بين المحقق تايون والمذيعة كاهيونغ وليون جول وكونغوك تتعقد وكل يسعى للظفر بحب الآخر. لقد عادت 16 حلقة دراما خيالية عن طالبة في سنة 1979 تقع في حب شاب كان حلمه أن يصبح مخرجا سينمائيا، غير أن أبيها اعترض على زواجهما في البداية، لكن بعد الموافقة تتعرض ابنته إلى الانهيار أثناء حفل الزفاف بسبب نوبة قلبية، ليقرر والدها بعد ذلك تجميدها بالتبريد ولتستيقظ بأعجوبة في سنة 2005 وهي لا تزال شابة، لتعيش حياة مختلفة تماما عن ماضيها ولتجتمع بالمخرج السينمائي هاروك الذي كان ينوي الزواج منها، فحاول أن يساعدها لتصبح ممثلة، غير أن فرحة المخرج كانت قصيرة جدا بعدما اكتشف أنها تحب ابنه. فهل يعقل أن تعود لمن أحبته يوما ولو بعد مرور السنين واختلاف مظهرهما بين الشاب والعجوز؟ وإما أن شعلة الحب ستنتقل عبر ابنه ليتزوج عروسة أبيه. دراما خيالية فعلا. فتاتي 16 حلقة. تتحدث دراما فتاة عن فتاة تدعى جو يورين، تعمل كدليلة سياحية محترفة في الكذب وتحب المال كثيرا، تتقن اللغة اليابانية والصينية إلى جانب الكورية. وعن سول غونغ تشان وهو مدير فندق أفونيول
أحد أكبر وأنجح الفنادق والتي يملكها جده. كلف سول غونغ تشان من قبل جده الذي يعاني على فراش المرض بأن يجد حفيدته التي لم يراها منذ مدة طويلة جدا. بعد أن هاجرت مع والدها إلى اليابان، كانت هذه أمنية الجد الأخيرة قبل أن يموت. لذلك يحاول سول غونغ تشان جاهدا العثور على ابنة خالته لتحقيق أمنية الجد. مرحبا معلمتي، 16 حلقة. تتحدث دراما مرحبا معلمتي عن نابوري، وهي امرأة في 25 من عمرها ترغب وبشدة أن تكون معلمة في مدرستها القديمة، حيث طردت منها بسبب سوء فهم. بعد حصولها على شهادة اختبار تطوير التعليم العام، تلقت طلبات عمل في عدة مدارس ثانوية، إلا أنها رفضت جميعها ولمعت في عينيها مدرسة واحدة، وهي مدرستها القديمة، حيث تريد الذهاب إليها لتعمل جانبا مع حبها القديم معلم الفنون. ولكن لتقوم بالتدريس هناك توضع عليها مهمة الاهتمام بالطالب المشاغب بارك تاي إن. يا ترى كيف ستجري حياة نابوري والخطر يحيط بها من قريب؟ حرب الورود، 24 حلقة. مينغ سون يي بعدما تخلت عنها والدتها قررت أن تضحي بطفولتها وشبابها لرعاية والدها. منذ أن كانت في سن 10 تخلت عن تعليمها، بل لم يكن والدها الوحيد الذي تعتني به، بل شقيقيها الأصغر منها أيضا. بعدها تقرر الزواج من رجل يدعى سونغ مون، فتستمر حياتها في مواجهة المصاعب التي لا تنتهي، إيمانا منها أن هذه هي السعادة. وذات يوم يقع زوجها في حب امرأة مطلقة وجذابة ويطلب الطلاق من زوجته سوني. أما عن شقيقها الأصغر، فبعدما حصل على درجة الدكتوراه بالولايات المتحدة يقرر الاستقرار هناك، متجاهلا تماما مسؤوليته نحو رعاية والده. ولتصبح الأمور أسوأ، تم تشخيص سوني بأنها مصابة بالسرطان، ما يعادل حكم الإعدام بالنسبة لها. فهل يلتفت لها أخيرا زوجها ويساندها قبل فوات الأوان؟ دراما حزينة. الوردة الخضراء، 22 حلقة. تدور قصة هذه الدراما حول الشاب اللطيف جدا لي جونغ هايون الذي اتهم بجريمة قتل لم يقترفها. يسجن ويتهم ويخسر الكثير ويتعرض للموت، فيهرب من كوريا إلى الصين تاركا وراءه كل شيء حتى الفتاة التي كان سيتزوجها. وبعد مدة طويلة يعود إلى كوريا بعد أن أصبح مديرا تنفيذيا في شركة صينية وتحت اسم جديد وبهدف واحد، وهو الانتقام واكتشاف من وراء هذا الاتهام وما فائدته من ذلك. وبعد عودته إلى كوريا لم يتعرف عليه أحد سوى تلك الفتاة، لكنه لا يعترف لها بذلك. تتوالى أحداث المسلسل على لي جونغ هايون في محاولته لاكتشاف الحقيقة وتحمل الاتهامات وتوتر الأجواء والمصاعب. دراما الغموض والرومانسية. التفاحة الذهبية، 30 حلقة. عاشت عائلة كيون سوغ في الريف حياة طبيعية متواضعة، إلى أن تنقلب الأحداث على إثر العثور على جثة أمهم في النار، ليتم إدانة أبيهم ظلما وعدوانا بالقتل، ليقضي بقية عمره تحت التعذيب في السجن، ليخرج هو الآخر جثة هامدة. كيون سوغ الأخت الكبرى تحاول على قدر الإمكان الاعتناء بإخوتها حتى بعد كبرهم وانتقالهم إلى سيول، غير أنهم لم ينسوا أبدا ذكرى وفاة أبيهم، ليحاولوا مع مر الوقت كشف خبايا الجريمة التي يشكون أن صاحبها ما هو إلا الرجل ذو النفوذ الذي كان يعمل أبيهم لصالحه حتى حدوث الجريمة. الفتاة المبتهجة شون هيانغ، 17 حلقة. تبدأ القصة عندما نقل لي مونغ ريونغ من مدينة سيول إلى بلدة نامون، وهي محافظة شمال جيولا، وتكون بداية تشون هيانغ الفتاة الفقيرة والمشهورة بذكائها في مدرستها بالتورط مع لي مونغ ريونغ بسوء فهم بسيط، فيرغمان بالزواج حتى لا يطردان من مدرستهما، فتساعده تشون في دراسته، وأيضا حبه لفتاة أكبر منه سنا تدعى هونغ تشاي رين التي تعتبره كأخيها الأصغر. ولكن بدون سابق إنذار وقعت شون في حبه، لكن بعد فوات الأوان بجمع ريونغ مع تشاي رين. وفي أحد الأيام ظهر بيون هاك دو صاحب أكبر شركة إنتاج للأفلام، فيقع في حب تشون، وحينها تقرر تشون الانفصال عن ريونغ حتى لا يتحطم قلبها، ولكنه لم يتقبل فكرة انفصالها عنه،
كزوجة، والذي لم يكتشف بأنه يحبها بعد، فيجن جنون هاكدو ويرغمها بترك ريونغ بمساعدة تشايرين الغيورة. فهل ستنجح خططهما في إبعادهما عن بعض؟ وهل سيكشف ريونغ حبه لها؟ هذا ما سنعرفه عند مشاهدة الدراما. الحياة الرائعة 16 حلقة. قصة طالبين جامعيين شابين أصبحا أبوين عن طريق الخطأ. هانس يونغ وان وجيونغ سي جاين يلتقيان بعضهم البعض في المطار ويتعطر جوازات سفر بعضهم البعض عن غير قصد. يجتمعون ثانية وينتهيان بصرف اليوم سويا. كلاهما لهما مشاكلهم في الحب. تعود إلى كوريا. سي جاين تكتشف بأنها حامل وتأخذ الطفل الرضيع لوحدها فقط. بعد سنة تقوم أخت سي جاين بفضح السر إلى سيونغ وان في حفل خطوبته بظهورها مع ابنته الرضيعة. سيونغ وان وسي جاين أجبر على الزواج من قبل أسرهم. بقية القصة تدور حول رحلة العائلة في التعلم لتحمل المسؤولية وتعلم الحب لبعضهم البعض. ولادة جديدة 24 حلقة. هايون عاش حياة لم تكن سعيدة أبدا. أجبر على الانتقال للعيش مع السيد سيو بعدما توفي والده إثر حادثة سيارة. سعى هايون نحو حلمه بالالتحاق بقوات الشرطة، وكان له ما أراد بعدما أصبح يشتغل في قسم الجرائم، يعتمد على غرائزه وحدسه لإغلاق الألغاز التي لم يتم حلها. فبعد سنوات من اعتقاده بأن وفاة والده كانت مجرد حادثة، ليجد نفسه في مواجهة أسئلته الخاصة حول الماضي. وبعدما تم فتح التحقيق في وفاة والده، يكتشف ما حدث بالفعل ليحاول تعقب شقيقه التوأم بعدما ظن أنه قد مات منذ سنوات. أغنية حب حزينة أو قصة حب حزينة 20 حلقة. تنشأ صداقة بين طفلين، صبي وفتاة عمياء، تتحول إلى حب كبير، لكن الأيام تفرق بينهما، فهي تسافر إلى أمريكا مع عمتها بينما هو يبقى في كوريا ليكمل الخدمة العسكرية. ورغم ذلك يراسلان بعضهما عن طريق أشرطة التسجيل. سنوات تمر فيصلها خبر وفاته فتقرر الانتحار، لكن أحد الشباب يتمكن من إنقاذها فترتبط به. هذا الشاب هو غني وسيحاول أن يجعلها مغنية مشهورة، وقبل ذلك سيسعى لأن يجعلها تستبصر من جديد. ولحظة عودته إلى كوريا معها سيحاول أن يقابل صديقه المقرب الملحن ويعرفه على خطيبته. صوته مألوف يذكرها بحبيبها الذي مات منذ زمن. فكيف ستنتهي هذه القصة؟ من أفضل الدرامات التي أنصح بمتابعتها، رومانسية وحزينة ورائعة. عزيزي المشاهد، كين دليلك نحو المشاهدة.